السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس كيقدمها لكم موقع codebet.com. هاد الدرس هذا غادي نهضرو على contacteur. Contacteur كيحتاجو صحاب ال froid و اي domaine ديال l'électricité، الاوزا، l'électricité industrielle. هاد ال contacteur هذا بغيت نوريكم هاد النهار كيفاش كيدير يخدم. واخا كما كتشاهدوا معاي، عندي هنايا هاد ال A1، عندي هنايا ال A2، عندي هنا borne اخر اللي هو ال A2. ال A2 نفس ال point، نفس هاد ال point هادي هي هاد. واخا عندي هنايا L1، L2، L3، L4، ومن هنا T1، T2، T3، T4. واخا نضرب الارقام واحد اخرين. عندي هنا ال un وال deux، عندي ال trois وال quatre، عندي ال cinq وال six، وهاد التالي اللي فيه ال sept، huit، وكنمشيو كنلقاو 13، 14، 13، 14، كنطرو maintien. واخا دابا هادشي هذا كيفاش هاد ال contacteur هذا؟ الا عقلتو كيف كنا شفنا ال électrovanne من قبل، فيه بوبين لداخل. بوبين باش نعرفو شنو هي، علاش كنهضرو، هادي هي بوبين. تشوفو معايا السلك ديال النحاس كيكون في ال transfo، السلك ديال النحاس وداير بزاف ديال الدورات، داكشي بالحساب. وها هو اللي جوج الروس ديالو هما هادو، ها واحد ها واحد. بحال هادي خت هادي هي اللي كاينه في قلب هاد ال contacteur، في هاد la partie هادي هاكا كاينه هنايا، هادي كاينه هنايا في هاد البلاصة هادي. شنو الدور د هادي؟ هاد الريس ديالو، هاد دابا هاد البوبين هادي، هاد النحاس اللي دورنا حتى ولا بوبينه، كنقولوا باللغة العربية ملف، حنا في ال physique ملف ووشيعه واحد الدرس. المهم هاد الا درنا هنايا 220 phase و neutre 220، كيولي لي هنايا le champ magnétique، كيولي لي هنا في الوسط le champ magnétique بحال اللي كنا جربنا في ال électrovanne. ملي كنديرو 220 كيلصق ليها الطورنوفيس هنا في البوبين، يعني كيولي هنا le champ magnétique، تيار كهرومغناطيسي اللي كيتلصق فيه اي حاجة. واخا اذا هاد ال contacteur هذا، هاد البوبين اللي دايرين في قلب منو، هاد جوج les bornes ديالها هما ال A1 وال A2. يعني الا جبت 220 ال A1 وال A2 كيولي هنا le champ magnétique. هاد ال A2 مدوبلينها على يسار، كنحتاجو les neutres بزاف. بحال دابا نقدر نجيب phase لهاد ال contacteur و phase ال contacteur اخر، ولكن بالنسبة لل A2 نفس ال neutre غادي ليهم كاملين. اذا نحتاج ندير جوج او ثلاثة ديال les fils. اذا داكشي دايرين جوج ديال A2، دايرين A2 هنا و A2 هنا، نقدر ندير هنا واحد وهنا واحد، او هنا واحد وهنا جوج. المهم باش نساعدين بحال كندير la chaîne وصافي، ما ندير دومينو وما دايرين ليهم هنايا domino intégré. هادي هي هاد la partie الاولى، قلنا بوبينه، عندي هنا واحد la bobine و les bornes ديالها هما ال A1 و ال A2. يعني غندير ال A1 و ال A2 غيولي لي le champ magnétique في البوبين اللي هنايا. هاد le champ magnétique شنو غيدير من بعد؟ عندي هنايا هاد les bornes اللي الفوق وهاد les bornes اللي لتحت، راهم نشوفهم من هنا، نشوفهم من هنا كنا راسمين لي ال schéma. هاد ال contacteur هذا normalement ouvert، هاد الربعه ديال les contacts هادو ouvert، ولكن ملي كيدوز le champ magnétique كيولي le champ magnétique كيجر لي واحد ال contact اللي هو هذا، كدفعتو دابا manuel، ولكن ملي كيدوز 220 في la bobine، مثلا 220 في la bobine، مجرد ما كدوز 220 هذا كيتجر هو من هنا، هو كيتجر عاوتاني الا دفعتو من هنايا. شاهدوا شوفوا كيف كتحرك هادي. هنا كندفع ال contact بيديا. هنا كاين عندي أربعة في هذا اللي كندفع، la partie وحدة، ولكن فيها أربعة ديال النحاسات. باش كيليولي هاد ال contact، هاد ال point مع هاد ال point كتليا، تقدر واحد النحاسه كاينه هنا منين كنبرك هكا. نفس الشيء لهاد les deux points، نفس الشيء لهاد les deux points، نفس الشيء les deux points. يعني منين كنبرك غنحاولو نطبقو هاد الشيء هذا ونجيبو prise. عندي هنايا phase و neutre و la terre، غنستعمل غير ال phase و ال neutre وغنديرهم في ال A1 وال A2. كما قلنا جبنا contacteur، جينا لل A1 وال A2 ديالو درنا phase و neutre. الان غنركبو له 220. خصنا هاد ال contacteur هذا يتاكسيتا. حنا دابا غادي نركبو l'alimentation. راه تاكسيتا، نديرها هابطة اللي كنا شفنا قبيلة. زول ال prise اخر شتو كيتفتحت. اذا جبنا métrix عبرنا la continuité اللي قلناها في ال continuité، عبرنا ال continuité كتصون. لا عبرنا la continuité ما بين هاد les deux bornes ال un deux، نعبرو ما بين ال un deux مفوناش، يعني ال contact ouvert، وكلهم ماشيين بهاد الطريقة هادي. les contacts كاملين ماشيين بهاد الطريقة هادي. اشتريتي ماشيين بهاد الطريقة ياك، ما صونات ليش ال métrix، يعني ال contact ouvert. ولكن في حالة ما بركنا على هادي. السلام عليكم. شد اخاي هكا الله يحفظك، هكا لا هكا هكا. هيا وشوف ديك الشيء، لا شوف هنا مزيان، شد هاد البلاصة هادي كما كتشاهدو. هنا كاينه continuité، هنا ما عطاتنيش continuité. علاش؟ حيت ال contacteur ما نكسيتيش. غنكسيتي manuel دابا. ها هو ما عطاش. هادشي اللي عندي غير الغرض.